شلون يصير بين شعبك؟ وهاي السياسة صرت كل حمامتين بواد، وهيهات من السكوت اللي تعود. وبهاي السياسة صرت كل حمامتين بواد، وهيهات من السكوت اللي تعود عالصك. وكل من يصل بيك للكرسي جلب عصا، لازم على الحال ننطي شاك وناخذ عصا، وشرط كل نائب يفوز لازم يستلم عصا. تأبى العصي إذ اجتمعنا تكسرا، وإذ افترقنا تكسرت آحادا. واحنا متكسرين واحنا مجمعين، ايش راح نصبح لو نصير فرادا؟ تبني مسجد ما اريد باي مكان، حتى لا ملحد يزيد الحادة، وما اريد السجدة لله يصير سوق، حتى لا مجنبي من سجادة، وما اريد الخادم اظهر له احترام، حتى لا يتعلى فوق سيادة، وما اريد ان ينكسر خاطر عشيق، حتى لا يطلب رجل. ما اريد ان ينكسر خاطر عشيق، حتى لا يطلب رجل، وما اريد شيوخ مدح المعضلات، حتى لا تتسمى بس ثراده، وما اريدك تنتخب واحد نساك، ناسي ناسه وملتهب ايفاده، يصير جي فعره من تشوفه بقناته، وبالخفاء يغازل بجلاده. ما اريدك تنتخب نفس الوجوه، حتى لا ترد الحليمه العادة. كل دقيقة يزيد تعداد الشعوب، وبس شعبنا يقلل بتعداده، تنتهي الحرب بأجساد الجنود يوم تبدأ من عقول القادة.